أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء وما ألتناهم من عملهم من شيء وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون صدق الله العظيم. صدق